مرحبا وأهلا وسهلا معكم مارك بي، أحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجة. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة للتوصل بكل ما هو جديد. في هذه الحلقة سوف نرى الكروماتين، لأن مجموعة من الناس أو مجموعة من الطلبة يعني كيلقاو مجموعة ديال المصطلحات وما كيستطيعوش أنهم يفرقوا بيناتها: الكروماتين، كروموزوم، كروماتيد، اوكروماتين، هيتيروكروماتين. علاش هادشي هذا هو اللي غنشوف في هاد الحصة، باش ما يبقاش عندكم هذاك اللبس وتحيدوه. اذا غادي نشوفوا شنو هو الكروماتين. غادي تستطيعوا في النهاية ديال هذا الفيديو توصفوا الكروماتين، كونيتر لي ديفيرون تيب دو كروماتين اي لوغ نيفو دو كومباكسيون. غتعرفوا الانواع ديال الكروماتين وكيفاش انه الانواع ديالو. savoir distinguer le chromatine d'hétérochromatine d'un point de vue structural et fonctionnel. غادي تعرف شنو هو الفرق ما بين الاوكروماتين والهيتيروكروماتين، لا في الدور ديالهم لا في البنيه ديالهم. savoir distinguer l'hétérochromatine facultative d'hétérochromatine constitutive d'un point de vue fonctionnel. هنا من ناحيه الفونكسيون كان عندنا واحد الاوكروماتين ولا l'hétérochromatine اللي هو فاكولتاتيف، واحد ايتيروكروماتين اللي هو كونستيتيوتيف اللي داخل في المكونات ديال الخليه. وهادشي غادي تفهموه مزيان معايا. دونك بالنسبه للدي ان، بالنسبه للخليه، فكما كتشوفوا معايا هنا في هذه الصوره اللي كتعبر على الانقسام الاختزالي اللي كيتسمى الانقسام غير المباشر او لا ميتوز. فكما كتشوفوا فهذاك الدي ان ديال اللي كاين في وسط الخليه كيتبدل في الشكل ديالو في طول، يعني على طول الحياه ديال الخليه. ملي كتبغي تنقص من الخليه داك الدي ان ديال كيكون كوندونسي، كيتجمع شويه، كيتفرق عاوتاني شويه كذا. دونك الحياه ديال الخليه كذا داير فيها داك الدي ان. اذا تيكون مره تيكون مجموع، مره اسوسي دي بروتين، مره مفرق. دونك هادشي هذا عنده اسباب ديالو بطبيعه الحال. دونك بالنسبه للكروماتين، فكما كتشوفوا معايا مثلا هنا تيكون في وسط الكروموزوم مثلا تيكون كوندونسي، تيكون مجموع مزيان سو فورم دو كروموزوم. تيتجمع داك الكروماتين ولا تيكون مفكك، يعني داك الدي ان يتكوندونسا وكيعاود عاوتاني يتغولاشا، يعني كيتفرق على حسب لا بوزيسيون ديال على حسب الخليه وعلى حسب شنو باغا دير الخليه بطبيعه الحال. دونك هادشي هذا هو اللي غادي نفهموه مزيان في هاد الدرس هذا. Donc, la chromatine présente dans le noyau sous forme le plus ou moins compactée et constituée d'ADN, le génome et des protéines. واضحة. إذا الكروماتين هو لا دي ان مع داير على دي بروتين، بروتينات زائد لواحد لا دي ان كيتسمى الكروماتين. لو جينوم est fragmenté en plusieurs molécules appelées chromosomes. ملي تتوقع لا كوندونساسيون ديال داك لا دي ان، ملي كتبغي الخلية تنقسم خاصة في واحد لافاز اللي كتسمى الميتافاز، هذيك الخلية تتجمعوا، يعني لي كروموزوم كيتكوندونسيو مزيان كيتسموا كروموزوم. يعني لي كروموزوم هما اللي تيكونوا تري كوندونسي. لي سيلول سوماتيك سون ديبلويد et contient 46 chromosomes عند الإنسان chez l'homme. لي غاميت سون أبلويد. إذا بالنسبة للإنسان عنده خلايا ديال الجسم اللي هي كيتسموا لي سيلول سوماتيك، وكاين الخلايا الجنسيه بحال الحيوانات المنويه وبحال البويضات اللي ما تتكونش ثنائيه الصيغه الصبغيه، كتكون احاديه الصيغه الصبغيه، كتكون ابلويد. الو عندنا خلايا اللي ثنائيه الصيغه الصبغيه. شنو هي ثنائيه الصيغه الصبغيه ولا ديبلويد؟ شنو هي ديبلويد؟ بمعنى شاك كروموزوم عنده خوه، عنده ليكزومبلير ديالو ولا لومولوج ديالو. وبالنسبه للانسولين ابلويد ولا بحال اللوفوسيت ولا سبيرماتوزويد، كل كروموزوم تيكون فيه ان سول اكزومبلير، تيكون فيه مثال واحد. لا longueur totale des fragments d'ADN correspond à ces 46 chromosomes, mais bout à bout est de l'ordre de 2 mètres. يعني إلا خدينا تقريبا لي كروموزوم وفرقناهم، يعني درناهم بحال الخيط، لي كروموزوم اللي كاينين في خلية وحدة شادين 2 متر. إذا فككناهم غيشدو 2 متر، ولكن في وسط الخليه مجموعين مزيان، يعني كاينه واحد لا كوندونساسيون اللي هي كبيره. دونك لا كوندونساسيون دو لا دي ان اي دونك بريمورديال اي انديسبونسابل بور كو لا توتاليتي دا دي ان بويس رونتري دو لو نويو. اذا كاين واحد الكاتب واحد داك لا دي ان راه مجموعه مزيان. دونك لا كروماتين اي بليز او موان سبيرالي كومباكتي سولو ليتا فونكسيونيل دو لا دي ان. بالنسبه للكروماتين تيكون يا اما ديسبيرسي، تيكون يعني مفرق في وسط النواه، وهذاك اللي تيكون ديسبيرسي
يعني قابل انه يتعرض للتعبير ليكسبرسيون كما شفنا في الحصه الفايته. باش ان لا دي ان توقع عليه ليكسبرسيون ديال لانفورماسيون جينيتيك، خص داك لا دي ان يتحول ل ار ان. هذاك لا دي ان خصو يكون باين باش يتحط فوق منه لا ار ان بوليميراز ويدير ليه لا ترانسكريبسيون. دونك هذاك لا دي ان تيكون ديسبيرسي، هضرنا عليه في الحصه الفايته، اخر حصه الحلقه اللي فاتت. دونك داك لا دي ان خص باش انه توقع عليه لا ترانسكريبسيون ضروري باش يكون ديسبيرسي. ولا لا دي ان كيكون كوندونسي، ملي تيكون كوندونسي تيكون مجموع تيتسمى ليتيروكروماتين. ملي تيكون ديسبيرسي وكتوقع عليه لا ترانسكريبسيون كيتسمى لو كروماتين. راه الخلايا ديال الجسم ديالنا كلها عندها نفس البرنامج الوراثي، ولكن الخلايا ديال الكبده كدير الخاصيات ديالها، الخلايا ديال الجلد كيديروا الخدمه ديالهم، الخلايا ديال القلب كيديروا الخدمه ديالهم، كل خليه كدير الخدمه ديالها، وكلهم الخلايا كلهم راه عندهم نفس الدي ان، ولكن الخدمه ديال كل خليه ما كتشبهش الاخرى. علاش؟ لان كل خليه واحد لابارتي من الدي ان هي اللي كتكون ديسبيرسي والاخرى تتكون كوندونسي. يعني واحد لابارتي مثلا في الخليه ديال مثلا البنكرياس اللي غادي تنتج لنا الانسولين، داك لو جينوم اللي غنتج لنا الانسولين هو اللي تيبان هو الاوكروماتين. ولكن ملي غادي نمشي مثلا الخليه ديال الجلد راه فيه هذاك الجين ديال الانسولين، ولكن ما غاديش توقع عليه ليكسبرسيون، ما غاديش يعطيني البروتين. علاش؟ لانهم كوندونسي ولا ايتيروكروماتين. يعني على حسب الفونكسيونمون ديال لا سيلول تيكون عندنا يا اما اوكروماتين ولا ايتيروكروماتين، يا اما داك لابارتي ديال الدي ان كتكون كوندونسي ولا تكون ديسبيرسي. ويمكن لا دي ان يكون اوتمون كوندونسي، يعني كوندونسي بزاف، كيتسمى كروموزوم ميتافازيك، واللي تيكون عندنا على شكل كروموزوم في لا ميتافاز. الميتافاز ملي كتكون عندنا الخليه بطبيعه الحال في المرحله الاستوائيه. Alors c'était observé pendant la division cellulaire. هادشي ديال بروفاز ميتافاز انافاز تلوفاز غادي نشوفوها في الحلقات اللي جايين ملي غنهضروا على لي سيكل سيلولير. دابا هنا نهضروا غير على الكروماتين. دونك هضرنا على الكروماتين، يا اما تيكون ديسبيرسي راه كيتسمى اوكروماتين، يعني كتوقع عليه لا ترانسكريبسيون لا تراديكسيون ايتترا، يعني كاين الميكانيزم ديال الاكسبرسيون جينيتيك. اولا تيكون كوندونسي راه تيكون مجموع. لو كروماتين كيتكون من دي فيبر تيتسمى دي فيبر دو تيب ا، الديامتر ديالهم 11 نانومتر في الديامتر. النانومتر هي 10 أس ناقص 9 متر. واحد نانومتر كيتساوي 10 أس ناقص 9 دي سالا بريسونس مؤنث. هذه هي دونك 11 نانومتر غتاخدو 11 وغديروا لها واحد 9 ديال الزيرويات على اليسر، 0.0000011. ديك هي لا طاي ديال الاوكروماتين. لو كروماتين كوريسبون على كروماتين ديكوندونسي، يعني ما تيكونش مجموع، تيكون محلول، يعني تيكون مفتوح. Il est constitué de fibres nucléosomiques la taille ديالهم 11 نانومتر. Il est susceptible ولا accessible au ARN polymérase، يعني باش تدير ليه لا ترانسكريبسيون. Et donc actif d'un point de vue transcriptionnel، يعني تيكون محلول في واحد لو بوين دو في ترانسكريبسيونيل اللي كتسمى لوي دو ترانسكريبسيون. داكوغ، هذا سي تري فاسيل. لو كروماتين هو اللي تتوقع عليه لا ترانسكريبسيون. بالنسبه للهيتيروكروماتين كيتسموا لي فيبر دو تيب بي، لا طاي ديالهم 30 نانومتر دو ديامتر، يعني تيكونوا كبار. علاش تيكونوا لا طاي ديالهم كبيره؟ لانهم مجموعين. خذ غير انت شي خيط ولويه على راسو، واش غتشوف؟ غتلقى بان داك الخيط كل ما كتلويه كل ما كيتزاد في الديامتر، كل ما كتحلو كينقص الديامتر. راه نفس الشيء ليتيروكروماتين هنا كوندونسي. دونك ليتيروكروماتين est plus dense aux électrons que le chromatine. Elle est plus condensée et constitue des fibres de chromatine 30 nanomètres. La taille ديالهم. Une partie est plus concentrée à la périphérie du noyau et autour des nucléons. يعني بالنسبة للهيتيروكروماتين تيكون بزاف في الجناب ديال النويو. بالنسبة من 80% حتى 90% ديال الدي ان ديال النواة تيكون sous forme hétérochromatine. Il est inactif d'un point de vue transcriptionnel، تيكون ما تداش ليه transcription. Et on existe deux formes، كاين جوج الانواع ديال l'hétérochromатine. كاين l'hétérochromатine constitutive وكاين l'hétérochromatine facultative. الوغ هنا كنشوفوا لا كوندونساسيون. نبداو من التحت.
من التحت عندنا كروموزوم. هذاك الكروموزوم هو لا فورم بلي كوندونسي، ملي كياخد داك الدي ان كيتكوندونسا مزيان كيعطينا كروموزوم. شوف لاطاي ديالو 1400 نانومتر، يعني تري كوندونسي. كما قلت لكم بحال خديتي شي خيط وكتلويه على راسو، كتلويه كل ما كطويه كل ما كطويه اش كيوقع؟ كيولي بحال الكبه ديال الصوفه، كيولي كبير، لاطاي ديالو كتولي كبيره. وكل ما حنا غاديين مثلا بالنسبه هذاك الكروموزوم فيه هاد دي بارتي هادي، شوفوا لاطاي ديالها 700 نانومتر، شويه 300 نانومتر، 30 نانومتر، شويه 11 نانومتر، حتى كنوصلوا للنيكليوزوم. شويه كنوصلوا النيكليوزوم، راه غنهضروا عليهم مزيان في الحلقه القادمه، غنهضروا على النيكليوزوم. و تانا كنوصلوا ملي كيتحل هذاك لا دي ان، تنوصلوا لا دي ان اللي فيه جوج ديال الخيوط. اذا حنا غاديين لتحت، كل ما حنا غاديين من التحت من الفوق لتحت الا ولا طاي غاديه وكتزاد. دونك من الفوق لتحت لا طاي غاديه وكتزاد. دونك هذا لي ديفيرونت ستركتور ديال الكروماتين. باش تفرقوا ما بين الكروموزوم، كروماتين، ان دي ان، راه نفس الشيء من ناحيه الماده التركيبه، راه هي غير الشكل ديالو. واش كل ما كيولي كوندونسي كنبدلو ليه السميه. الوغ ليتيروكروماتين constitutive. شنو هو l'hétérochromatique constitutive? Et correspond à des fragments d'ADN qui ne sont jamais transcrits. هذا كيدخل في البنيه ديال الخليه وما عمر كتوقع عليه لا ترانسكريبسيون، ما عمرو داك لا دي ان كيعطي ار ان ولا داك لا ار ان كيعطي البروتين، يعني داخل غير في البنيه ديال الخليه. On la retrouve au niveau des centromères et des télomères. يعني كنلقاوه في التيلومير. من تنقول التيلومير بحال مثلا هذا الكروموزوم، هو السنترومير ديال الكروموزوم، الوسط ديال الكروموزوم سنترومير. هاد لي سنترومير يقدر يجيو في الوسط، يقدر يجيو في الفوق، يقدر يجيو في القنط، على حسب. كاين دي سنترومير اكروبيت ولا سنتريبيت، على حسب السنترومير فين جا. هاد ماشي بالضروره كيجي في الوسط، هاد السنترومير يقدر يجي في اي بلاصه في الكروموزوم، يقدر يجي في الوسط، يقدر يجي شويه الفوق، يقدر يجي في الفوق، يقدر يكون اكروبيت، يقدر يكون على حسب. داكوغ. الوغ هاد لو سنترومير هو بنيه تتلاقاو تما الكروموزوم، جوج ديال لي كروماتيد كيتلاقاو تما. هذا داخل في لا كونستيتيسيون، يعني ما كيتحولش لا ار ان، هو غير داخل غير في البنيه. وكاينين لي تيلومير. لي تيلومير هما اللي تيكونوا في القنت هنا في الفوق الراس ديال الكروموزوم، يعني في ليكستريميتي ديال الكروموزوم في الراس ديالو تيكونوا تما دي تيلومير، كيتسموا تيلومير. الدور ديالهم هو لا بروتيكسيون ديال لي جين. عندهم الدور اخرين. كاينين دراسات اللي كيقولوا مثلا بان لي تيلومير كيسببوا الشيخوخه، كاين اللي كيقول بان لي تيلومير كيسببوا الموت ديال الخليه. كل واحد وشنو تيقول. المهم هادو داخلين في لا كونستيتيسيون، تتسمى ليتيروكروماتين كونستيتيتيف. وكاين ليتيروكروماتين اللي هو فاكولتاتيف. شنو هي فاكولتاتيف؟ ملي كتبغي الخليه تتخدم وملي ما تتبغيش راه كديزاكتيفي. دونك elle correspond à des fragments d'ADN non transcrits dans la cellule ou ils sont observés mais qui peuvent être transcrits dans un autre type cellulaire. يعني هذا على حسب الخليه، يقدر واحد الخليه تخدم ويقدر واحد الخليه ما تخدموش، كيتسمى hétérochromatine facultative. Il explique en partie les phénomènes de différenciation cellulaire. داكشي علاش كتلقى كل خليه عندها واحد الدور معين. مثلا الخليه ديال الجلد ما غاديش تنتج ليا الانسولين. علاش؟ لانها هي عندها فيها لو جين ديال الانسولين ولكن ما ماكتيفياش. دونك داك لو جين ديال الانسولين في الخليه ديال الجلد راه داخل في ليتيروكروماتين فاكولتاتيف، ولكن في البنكرياس راه تما داخل في لوكروماتين. داك لو جين نفسه هو الاوكروماتين في البنكرياس لانه كينتج لنا البروتين. هذا هو اللي كاين بالنسبه لليتيروكروماتين اوكروماتين، وفهمنا الدور ديالهم. نتلاقاو في الحصه الجايه باش نشرحوا باقي هادشي هذا اللي متعلق بلو نويو. شكرا على المتابعه، واللي عنده شي سؤال بطبيعه الحال يحطوا لينا في التعليق، وبارطاجي الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، وجيم وكومونتير باش تدعمونا باش يطلع هذا المحتوى للناس اخرين. شكرا على المتابعه.